بونجور، تسمع فيا؟ وي مسيو نسمع فيك. باهي الآخرين فما كان 3 برك خاطر الآخرين خرجوا جوستهم. مسيو كنا في الريونيون الآخر، نورمالمون هو ريونيون ما هو 10 خاطر تو. لازم تعمل الانجسترمون تاع الريونيون هذاك 40 مينيت وبعد يعمل هو باش تمشي للليان الآخر. باهي أنا تو الليان الآخر حطيته ل10 خاطرك علاش؟ حبيت قريب رجعت على الليان هذايا باش قلت كان نلقى نكملوا جيست قبل ال10. باهي. لكن لو نومبر دي بارتيسيبون فما 3 برك. وميمة وأنت مش 3 مش زوز. هي زوز هي. ندى وأميمة. نعرف قدامي يعني الثالث. باهي توا جوست توا نخرج وبعد نرجعوا على الكليان الاخر اللي حطيته في منين تدخلوا انتم على لي في تي ولا تدخل على الفيسبوك زوم هذاك اللي زوم على الفيسبوك ما على الفيسبوك هذاك ال10 ديجا تروازيام هكا ولا اي دونك باش نخرجوا قولوا لصحابكم ديجا باش تروازيام سيونس نحاولوا كيفاش نكملوا اليوم الكور باش نبداو غدوه ان شاء الله الجمعه الجايه نبداو في الشابيتر سويفون اللي هو سيرتو تكنيك شويه باش تدخلوا في فونكسيون لي كونترا هذوما شفناهم بالاسبي تيوريك نشوفوا الاسبي اوبيراسيونيل تاعهم كل كونترا كيفاش نتعاملوا معاه وكيفاش تقاسم المرابيح تاع لي كونترا وكيفاش نعملوا مونتاج فينونسي ايتترا خاطر انتم في انكم بروفيسيونيل معناها اللي يهمكم اكثر هو معناها لاسبي براتيك اكثر من لاسبي تيوريك بيان سور. لاسبي تيوريك هو لازم خاطر باش تعرفوا شنو السوباسمون تاع لي ترانزاكسيون هذوما وقتاش سون كونفورم وعلاش هما سون كونفورم او بريسيب دو لا شريعه وهذوما اللي سون با كونفورم. دونك ولاو 5 توا اسماء وميمه ندى باهي. تحبوا نكملوا فيت قبل ما نمشيو لليان الاخر ال10؟ اي مش نكمل. باهي احنا توا فيت قلنا قبل ما نمشيو للمضاربه والمشاركه مازلنا توا في قلنا في الكونترا ليزينغ. اي في الكونترا ليزينغ. توا مش نعملوا كومباريزون بين الكونترا ليزينغ والليزينغ بالكونترا ليزينغ في الفينانس اسلاميك وفي الفينانس كونفنسيونيل. قلنا عملنا لوسك لي لويي فاكتوري بار لا بانك بران اون كونت حكينا لامورتيسمون قلنا لامورتيسمون دو لا مارج كوميرسيال. توا si l'on compare le contrat de leasing des banques islamiques au contrat financier classique. شنو الفرق بين اجاره احنا في البنك الاسلامي قلنا نسميوه ايجار كونترا ايجار اللي هو الليزينغ اما بيان سور بشروط اللي هي كي ريسبكت لي برينسيپ دو لا شريعه. لون كونستات دو نومبروز ريسومبلونس بيان سور ثم دي بوين دو ريسومبلونس وثم دي بوين دو ديفيرجونس لي ديفيرونس نشوفوهم شنو هما لي ريسومبلونس وشنو هما les différences ou les divergences. En effet, il s'agit dans les deux cas de contrats de location, selon lequel les clients ont la possibilité de racheter le bien mis à sa disposition par la banque. شفتوا هذايا في كل الحالات في الحالتين في الكونفنسيونيل وفي الاسلاميك الكونترا هذايا c'est un contrat de location qui donne la possibilité pour les locataires d'être propriétaires du bien l'objet de location à la fin du contrat, avec l'option de lever le contrat. Cependant, il existe tout de même une différence entre ces deux contrats. وسيرتو باش نلخص لكم انا فيت في الكونت معناها les différences c'est au niveau des engagements de la banque auprès de ses clients. Celle-ci découle de la clause de résiliation. شو معناها résiliation؟ كلوز البند الموجود في العقد. لي كلوز هم البنود الموجوده في العقد. ريزيلياسيون معناها فسخ العقد. شنو هما الحوايج اللي تنجم تخلي العقد هذا يقع فسخه من طرف البنك الاسلامي والا من طرف البنك التقليدي. Dans le cadre du système financier islamique, le client est libre. شفتوا هنا هذه سطرها هذا الفرق الجوهري بين لو ليزينغ في الفينانس اسلاميك في الفينانس كونفنسيونيل. في الفينانس اسلاميك لو كليون اي ليبر له الحريه باش يفسخ العقد. اي ليبر دو ريزيليي سون كونترا افون ليشيونس دو ديرني لويي. لا في الكونفنسيونيل ما عندوش الحق هذا مش مسموح لازم يكمل حتى اخر العقد.
بيان سور الا اذا كما كنا نشوفوا توتالور فما دي فوت غراف ولا ديفايونس في لي برودوي ولا فما دي ريكور جوديسيير، هذيك حاجه اخرى. اما في الحالات العامه في البنوك الكونفنسيونيل لو كليون نا با لو دروا دو ريزيليي لو كونترا افون لا فان دو ديرني لويي. في البنك الاسلامي لو كليون اي ليبر، له الحريه باش يفسخ العقد هذايا قبل يجي مثلا بعد عام بعد عامين مثلا ولا 4 سنين، بعد عامين ينجم يضر له ما عادش يفسخ العقد هذاك. سو كي ني با لو كا دون لي سيستيم بانكير كلاسيك. تشوفوا توا لي بينيفيس جينيري بار لي بروجي فينانسي. توا هذا شفنا اظن الكل لي ريفيني احنا تو قاعدين نشوفوا فيت في، قاعدين نشوفوا في لي سورس دو بي ام بي تاع البنوك الاسلاميه. منين يجي البي ام بي اللي مش يعوض لي زانتيري؟ قلنا البنوك كونفنسيونيل الريفيني بتاعهم لو بي ام بي لو برودوي نت بانكير اللي هو لا ديفيرونس انتر لي زونكاسمون اي لي ديكاسمون، الكاش فلو ولا لي فلو دو فون بوزيتيف اي لي فلو دو فون نيجاتيف، يجي في البنك كونفنسيونيل اون غروند بارتي من لي زانتيري اللي هو برويبي بروسكري انتردي في الفينانس الاسلاميه. مالا شنو هو البديل بتاعه في البنوك؟ هما ثم بليزيور التيرناتيف. الالتيرناتيف الاولى اللي كنا نشوف فيها هما اللي يجيو من المرابحه ولا لي فونت ا تومبيرامون اللي هي المارج بينيفيسيير اللي يجي من الكونترا. وهنا لاتربيديسيون كوميرسيال. اش معناها؟ انا البنك هنا انترفيان كوم ان انترميديير entre les fournisseurs et les clients. اش معناها؟ elle achète des biens des fournisseurs à un prix et le revend aux clients à un prix majoré d'une marge bénéficiaire. La marge bénéficiaire fait partie du revenu de la banque. وفما زاد لي كونترا لوكاسيون والا اجاره والا باي والا ليزينغ اكسترا اللي هي بمقتضاها هنا مش بيع هنا افيك مارج بينيفيسير كما في الكال الاولى، لا لوكاسيون ميز à la disposition des locataires d'un bien moyennant le paiement d'un loyer selon bien sûr les règles et les conditions fixées في الكونترا كما شفنا. هذا بالنسبه للي برودوي عملنا دي اكزامبل نتاع لي برودوي كي ne sont pas basés sur les principes 3P. تو باش نشوفوا شنو هما les produits financiers utilisés par les banques islamiques qui génèrent des revenus qui constituent le PNB des banques islamiques et qui sont basés sur le principe 3P. Comme تذكروا وقت عملنا les produits de façon générale, on a deux grandes familles de produits sont basés sur le principe 3P. Les produits مضاربة ou les produits مشاركة. bien sûr بانواعها احنا شفناهم دي فاصون جينيرال. تو نشوفوا انواع المضاربه شنية وانواع المشاركه شنية. شنو هما لي بينيفيس جينيري بار لي بروفي بار لي بروجي فينانسي؟ بيان سور هنا في المشاركه ولا في المضاربه il s'agit d'un financement des projets et ce projet bien sûr selon le résultat de ce projet perte ou le profit, la banque va participer les profits avec ses parties contractantes الكليون تاعها والا elle va assumer les pertes حسب le principe 3P. donc le financement participatif وهكا علاش قلنا اسمه financement participatif خاطر il est basé sur le principe 3P partage des pertes et des profits. le financement participatif bien sûr هنا الفينانسمون participatif تنشوفوا ثم ce qu'on appelle financement participatif اللي هو basé sur un partenariat actif اللي هو المشاركه، وثم لو بارتناريا باسيف اللي هو المضاربه شفناها المره اللي فاتت دي فاسون جينيرال. توا باش نشوفوه دي فاسون ديتايي، وبعد ان شاء الله في الشابيتر بروشان باش نشوفوه افيك دي زيكزارسيس دي زيكزامبل كيفاش تقع البارتاج وشنو هما لي كونديسيون وكيفاش نعملوا حتى معناها لو تريتمون كونتابل تاع لي زوبيراسيون هذوما في البنوك الاسلاميه. هذا ان شاء الله في الشابيتر بروشان. عندكم ديجا نستغل الفرصه عندكم ديجا حطيتوا على لي في تي هنا vous pouvez le télécharger اللي تاخذوا معناها عنده نسخه نيميريك. واذا كان رجعنا بريزونسيال ان شاء الله نعطيكم معناها نسخه ورقيه. اما توا موجود على لي في تي vous pouvez le télécharger. تدخلوا télécharger الشابيتر بروشان تلقاو فيه بيان سور هنا افيك دي زيكزامبل دي ديتاي ان شاء الله نوصلوا باش نحاولوا كيفاش نشوفوهم في الاسابيع القادمه ان شاء الله تعالى. Donc, le financement participatif des banques islamiques peut s'exercer sous deux principales formes. Le partage des pertes et des profits, c'est le cas de la musharaka. Voilà le partage des profits, c'est le cas de la mudaraba. Vite fait, اللي مش حاضرين نزيد نذكر بها علاش هنا حكينا قلنا بارتاج دي بيرت اي دي بروفي حكينا على المشاركه، وهنا علاش حكينا بارتاج دي بروفي وقت اللي حكينا على المضاربه. نذكر شويه فيت في شنو الفرق بين المشاركه والمضاربه. هذوما يسموا دو كونترا بارتيسيباتيف اللي هما بازي سو لو برينسيپ 3 بي. لكن في المشاركه شنو هي المشاركه؟ هو ستا كونترا entre deux ou plusieurs parties
les deux ou plusieurs parties donc participent au capital. Ou selon la participation au capital, ils vont recevoir une partie de bénéfices si le projet est bénéficiaire. Si le projet est bénéficiaire. Ou la partie à dire selon une clé de répartition préétablie, définie d'avance. نقولوا قداش كل participant كل مشارك مش ياخذ. هنا البنكه نجم entre en partenariat actif يتسمى هذا avec des investisseurs, des entrepreneurs pour معناها entreprendre des projets, réaliser des projets. وحسب résultat de ce projet, la banque va participer les profits selon une règle ou une clé de répartition préétablie. إذا كان البروجي إلي ديفيسيتير توا في البينيفيس أنا واضح في البينيفيس بارتيسيباسيون حسب الكلي دو ريبارتيسيون بري ديفيني في الكونترا. إذا كان لو بروجي إي ديفيسيتير خاطر كيما تنجم تربح كيما تنجم تخسر البنك هنا. Si le projet est déficitaire, alors les pertes seront partagées selon les mises ولا proportionnellement ولا نقولوا au prorata de la mise. كل واحد بقداش ساهم. خاطر البارتيسيباسيون كيما تنجم تكون بارتيسيباسيون معناها ايغال chaque partie participe avec un pourcentage معناها ايغال مثلا كل واحد ب 20% خمسه من الناس كل واحد 50% زوج من الناس والا ينجم يكون avec des proportions différentes واحد ب 50 واحد ب 30 واحد ب 20 واحد ب 10 حسب البروبورسيون حسب البارتيسيباسيون دو كابيتال نقولوا او برورata دو سا بارتيسيباسيون. وهنا الخساره تقع زاد بروبورسيونيلمون لو بارتيسيباسيون نتاعك. انت ساهمت ب 20% كان باش تخسر في حدود 20%. واضحه دي ولا؟ هذا شفت بارتاج دي بيرت دي بروفي في المشاركه اللي كونترا و دو ولا بليزيور بارتي بارتيسيب او فينونسمون دان بروجي كالكون. تو في المضاربه حكينا عن كان لي بارتاج دي بروفي. علاش؟ خاطر قلنا المضاربه هذايا سي ان كونترا عكس المشاركه، سي ان كونترا دو بارتيسيباسيون باسيف مش اكتيف. علاش؟ خاطر في المشاركه لي ديفيرون بارتي هنايا peuvent participer à la gestion de projet. peuvent participer à la gestion de projet. كل مشارك في الكابيتال عنده الحق باش يشارك في تسيير لو بروجي هذاك. في المضاربه لا، سي ان كونترا اونتر عندنا هنا قلنا اونتر كابيتال اي ترافاي. ايش معناه؟ سي ان كونترا اونتر دو بارتي. une partie participe avec le capital qu'on l'appelle رب المال، une autre partie avec le travail, l'effort, la connaissance, le savoir-faire نسميوه المضارب. وهنا الاشكاليه فاش؟ ريبارتيسيون دي بروفي تقع سيلون اون كلي دو ريبارتيسيون بري ايتابلي كما في المشاركه، لكن في لي بيرت سيرون جينيرالمون اسيمي دون لا كازي توتاليتي دو كا اسيمي بار لو رب المال، c'est-à-dire celui qui a participé avec le capital. Ou celui qui va participer avec le capital n'a pas le droit dans la gestion du projet. ايش معناه؟ ما عندوش حق في البارتيسيباسيون. لا جيستيون دو بروجي انكومب ولا elle est sous la responsabilité du مضارب. C'est lui qui va mettre son savoir-faire, ses connaissances au profit de ce projet pour le gérer et bien sûr il essaie de réaliser des profits. Mais ici il réalise des pertes. هو المضارب n'assume que la perte du temps ou de son effort. La perte matérielle au niveau de l'argent, elle est assumée par رب المال. شفتوا هكا علاش هنا حكينا في الكا المشاركه اللي هو un contrat de partenariat actif. Tous les participants peuvent être impliqués au niveau de la gestion du projet, ou la participation de pertes et profits selon la participation de profits selon une clé de répartition bien établie. Ou la partition de perte, elle est proportionnellement l'mise de participation avec le capital. Le المضاربة c'est un partenariat, c'est un contrat de partenariat passif. علاش passif؟ خاطر كان المضارب له الحق في non il a le droit de gérer le projet هذاك ou la participation du رب المال c'est au niveau du capital. هكا علاش قلنا partenariat passif entre le travail effectué par le Moudarb et l'argent, le capital qui est fourni par Raboul. Donc, le Banque islamique. Le Banque islamique peut adopter ces deux types de contrats. Ils sont basés sur le principe 3P.
لكن الاشكاليه هنا شنو هي؟ الاشكاليه كما حكيت لكم المره اللي فاتت، البنك الاسلامي تنشوفوها بعد في الشابيتر بروشان، تسمى مضاربه توتيير. ايش معناها هنا مضاربه توتيير؟ معناه انه البنك ينجم يكون هو على فوا مضارب ورب المال. حكيت لكم على قلنا لو رول دانترميديير دانفستيسمون هنا، تذكروا هذا ما يتميز به البنوك الاسلاميه. Les caractéristiques des banques islamiques, c'est qu'en plus de rôle d'intermédiaire financier, ils peuvent jouer le rôle d'intermédiaire d'investissement. مثلا في المضاربه ils sont مضارب par rapport au fonds d'épargne, avec les comptes d'épargne اللي شفناهم ولي كونت دانفستيسمون اللي شفناهم تو تالور اللي شفناهم المره اللي فاتت في الوقت حكينا على البيلان والاكتيف والباسيف ولي زومبلوا لي ريسورس تاع البنك الاسلامي، وقلنا فما دي كونت d'épargne وكونت دانفستيسمون. هما ils vont collecter l'épargne des épargnants. l'épargne des épargnants هذوكم لي زيبارنيون هنا في الحاله هذه مش يوليو هما رب المال، والبنك اللي مش تاخذ منهم بالفلوس تاعهم هذيك البا يوتيليزي لي فون هذيك كوليكتي في لي كونت هذوكم ديبارني ولا دانفستيسمون بور فينانسي دي بروجي دانفستيسمون. البنك هنايا مش يولي في الحاله هذه بارابور او ديبوزون او زيبارنيون اللي هما لي زاجون ا كاباسيتي، مش يولي هنايا مضارب. الفلوس هذيك توا اللي مش ياخذها ومش كي با كوليكتي هو مش يستعملهم في الفينانسمون دي بروجي، هنايا مش يولي هو رب المال مقارنه لي زونتربرونور اللي مش يمول لهم المشاريع بتاعهم. هنا ينجم يكون في نطاق مضاربه ولا كان ينجم يكون في نطاق زاد مشاركه. شفتوا الفروق هنا؟ شفتوا البنك هنايا البي جوي لو رول على فوا تنجم تكون مضارب ونجم تكون رب المال. في المشاركه البنك زاد تنجم تدخل في راس المال كما ما يسمى توا بالكابيتال ريسك، يشبه شويه الكابيتال ريسك اللي هي ولا الكونترا دو بارتناريا ولا اون كومونديت، لي سوسيتي اون كومونديت في الدروا فرونسي نسميهم لي سوسيتي اون كومونديت اللي بار اكسيون اتسيتيرا، اللي هي فما شراكه بين ديفيرون بارتنير اللي بينهم البنك تدخل في شراكه مع دي بروجي مع دي زونتربرونور وتمول البروجي وتساهم في الربح كما تتحمل زاد الخساره. نشوفوا تو لي ديتاي تاع كنت نحكي فيه تو تالور. المشاركه قبل ما نبداو في المشاركه نمشيو للليان الاخر، بيتاتر ثم شكون يستنى في الليان الاخر هكا ولا ايه؟ تسمعوا فيا؟ وي مسيو. يا أميمة يا أسماء. وي مسيو نسمعوا فيك. هو ذا مازال مفاجئ، اما اني خاطر حطيت العديزور حطيت في الليان الاخر اللي بيتاتر ثم شكون دخل على الليان الاخر وقاعد يستنى. نخرجوا ونمشيو للليان الاخر. باهي